صباح النور. اليوم حابة أقدم لكم وصفة كعك بيانسون، ولحتى نعرف طريقة تحضير هالوصفة تابعوني لنعرف المقادير. لهالوصفة منعوز 2.5 كوب طحين عادي منخولين، ومنعوز كمان بيضتين بحرارة الغرفة مع ربع ملعقة صغيرة ملح، ومنعوز كمان نص كباية سكر، نص كباية زيت نباتي، ملعقة كبيرة ينسون حب. أنا اليانسون بعد شوي رح نعمه، وفيكن إذا حبيتوا تطحنوه ناعم. وعندي هون ملعقتين صغار بيكنج باودر، وملعقتين صغار حليب مجفف، عندي ملعقة صغيرة خل أبيض عادي، ملعقة صغيرة محلب، بدي ابرش نص حامضة على البيض، وعندي ملعقة صغيرة فانيليا، وعندي ملعقة كبيرة ماء الزهر، وهون السمسم أنا اشتريته محمص جاهز، هون مقدار نص كباية. عندي كمان مقدار ملعقتين كبار زيت نباتي لحتى لي ادهن وجه الكعك ورش عليه السمسم. اول شي بدي بلش بالبيض، لازم حط مضرب الشبك. هلا فينا نعملهم كمان نخفق البيض بالشوكة. فضل شيله لقدامي الجرن. هيدي اول بيضة، تاني بيضة كسرتها بالكاسة لأتأكد إنها صالحة للاستعمال. وهلا بحط الجبن، بدي اخفق فيه البيض، بحط عليه الملح، وبحط الملعقة الصغيرة الفانيليا، وقبل ما بلش بخفق البيض بدي ابرش شوية من الحامضة. شوي صغيرة. هلا بحط السكر كمان، وبدور المشين. هلا مع الوقت نعم شوي صغيرة اليانسون. هلا بدي فرغ الزيت فوق البيض. خلي شوي السرعة. هلا لما انخلط عندي البيض والسكر والزيت، صرت بدي غير المضرب، يعني بدي اشيل الشبك واحط المضرب تبع العجين. هلا بدي نيزل الطحين دفعة وحدة كلهم سوا. أنا هذا الطحين نخلته منيح. مع الطحين بدي نيزل اليانسون يلي نعمته بالمدقة. فيكن إذا حبيتوا كمان تطحنوه ناعم. وكمان رح نيزل المحلب، وكمان الحليب الناعم، حنيزل البيكنج باودر، حنيزل عليهم الخل. وهلا بشغلها على البطيء على درجة رقم 1. كمان رح زيد ملعقة كبيرة ماء الزهر، أنا بحب نكهة ماء الزهر بالكعك. هلا خلصت من عجن
كعك بينسون. هيك لازم تطلع العجينة طرية، ريحتها كتير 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 طيبة، ريحة اليانسون مع المحلب مع المزهر. هلا خلصت من عجن الكعك بيانسون. شايفين العجينة كيف طلعت؟ كتير لينة مثل ما شايفين. انا ما عملت كمية كبيرة، اللي بحب يعمل كمية كبيرة في ضاعف المقادير. وهلا بدي اقطعها. هلا انا بدي اعملهم كلهم نفس القياس، بعرف من مقادير ايدي تقريبا. اول شي بعملها هيك مثل الطابة، ببرمها برم، برجع بعملها هيك بايدي، بجرب من اطراف اني رققهم بكف ايدي الاطراف، وبخلي بالنص شوي عامله بومبي، يعني اعرض من الاطراف. بعملها هيك اذا بدي. هلا بدهن لها بطرف اصبعي شوي صغيره زيت النباتي، وبحطها على السمسم. هلا بتركها لاعمل غيرها. اذا بدي بقطعهم قبل ما بشكلهم، يعني اذا بدي في اعملهم على الطاوله، بس بخلي ايدي على الاطراف اكتر. في ابرمها هيك اذا حبيت، بخلي كاسة الزيت دغري على ايدي، نقطة زيت او زلال البيض. في حال حطيتوا زلال البيض حطوا له نقطة فانيلا. هيدي بشيلها. يلي بحب يحمص السمسم اكتر من هيك في يحمصها، بس انا لان رح ادير شوي النار من فوق سو حيتحمص ديجا بالفرن. في شي بدي اقلكن عنه، انه انا العجينه بس ريحتها 10 دقايق مش اكتر، مش عايزه تريحها لانه بس فيها بيكنج باودر، ما دخلها خميره. وهلا خلصت من تشكيل كعك بيانسون. هيدا السمسم اللي بقي عندي من النص كبايه، وهول كميه الكعك اللي طلعوا. هلا رح دخلهم على درجه الحراره 350 فهرنهايت. اكيد انا حميت الفرن قبل ما ادخل الصينيه على الرف الوسط. تقريبا رح ياخدوا 15 دقيقه بالفرن. انا رح اعطيهم وقتهم بالفرن لان بدي اياهم مقرمشين، يعني بدي الكعك محمص. بس يظهر كعبه رح ارجع دير النار من فوق شوي صغيره ليعطيها لون، ورح ظهر الكعك من الفرن. وهلا خلصت من خبز كعك بيانسون. اخذوا معي بالفرن 25 دقيقه لحتى احمر كعب الكعكه، ورجعت درت النار من فوق دقيقتين على القد وخليتهم على نفس الرف. بس هلا ما بقدر اشعكن هن لانهم كتير سخنين، بس يسقعوا شوي رح ارجع لكم. وهلا رتبت الكعك اليانسون بصحن التقديم، طلع عندي 29 كعكه. رح اشعكن كعبه. هذا كعب الكعك وطلعوا كتير طيبين، انا دقتهم وطلعوا كمان مقرمشين منيح يعني، ونكهتهم كتير طيبه. بنصحكم تجربوا هالوصفه لانها كتير طيبه، وما تنسوا تشتركوا معي بالقناه. ميرسي كتير لانكم شاهدتوا الفيديو. باي باي.